ونتشرف بالدعم ديالكم للقناه، هذه القناة هذه اللي كندافعوا على البلاد ديالنا. اكيد. اي واحد من الموقع ديالو، استاذ جامعي، خصو يدافع على البلاد ديالو. في خلل في المراقبة ديال المجال الجوي الجزائري 4 ساعة كتاخذ المعلومه. القضية اللي كاينه هي باش الوساطة. نكونوا واضحين. القضية ديال الوساطات، هم الذين يبحثون عن الوساطات، ولكن لما كنقول الجزائر خصنا نتفقوا على واحد النقطه: الجزائر دولة مريضه. كم راه ناس باقيين كيفكروا بديك الطريقة ديال السبعينات والثمانينات لما كانوا مزيدين البوليزاريو قدام، ان هذه دولة وظيفيه. لما تكون بجانب دولة وظيفية توظف في كل الاتجاهات، فرنسا ممكن، ايران ممكن ان تورط النظام العسكري. النظام العسكري هو بنى اللعبة السياسية على عداء المغرب. اذا تبين له بان البلاد كتغرق، ماذا سيتخذ؟ يتخذ القرار، لان المحلل دائما خصو يستحضر الحرب ويستحضر السلم في نفس الوقت.